مرحبا بكم اليوم في قناتنا وقناتكم عائله في الغربه. تنتمنى ان شاء الله ديروا اشتراك وجيم باش يوصلكم الجديد ان شاء الله في هذه القناه ان شاء الله باذن الله، اللي غتكون يعني ايجابيه من ناحيه ديال الانتقادات ومن ناحيه ديال الشباب اللي بغى يهاجر، شباب المغرب بغاو يهاجروا المغرب. ان شاء الله تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومعكم فلوق جديد ونهار جديد ان شاء الله باذن الله، اللي غنوضح فيه بزاف تاع الحوايج اللي هما ضروني في خاطري بزاف على السيد ادم، اللي هو اداني بزاف انا والعائله ديالي. وصراحه كون يصحابني انسان، انا غير وضحت واحد التوضيح لاسامه كوبنهاغن مي خرجوا لي بزاف تاع العواقب من جهتها. بالنسبه لي انا عندي عائله، انا ما محتاجش اليوتيوب باش انا بالعكس ان اليوتيوب درته باش ننصح الشباب المغربي اللي بغى يهاجر لاوروبا. يعني المحتوى ديالي بعيد عن انتقادات، ولكن خلونا هاد الناس اننا ننتقدوهم يعني بطبيعه الحال. اما بالنسبه لي انا فرحان لاسامه كوبنهاغن وتنحيي من هذا المنبر بزاف. ولو كان انه اتصلوا بيا ناس اخرين من طورينو من ميلانو، ولكن ما عرفتش شكون اللي مسافتهم. يعني كاين واحد الهجوم بزاف على هذه القناه اللي هي ايجابيه وبغات توصل الحقيقه اللي تيمروا منها الشباب المغربي في اوروبا، ولا اللي باغيين يهاجروا المغرب يوصلوا لاوروبا. انا كنت واحد منهم، وانا والمدام ديالي كنا وحدين من الشباب اللي كامل تيحلم انه يوصل لاوروبا. وملي وصلنا عرفنا الواقع المعاش هنايا، وملي اننا بغينا نوصلوا الفكره للناس ما عماتش الفكره على الناس. كاين منتقدين من واحد الجهه ديال علاش قلتي في اسامه كوبنهاغن ما يوصلش. ما قلناش ما يوصلش، الله يسهل عليه والله يوصلوا على خير. انا تشوفوني دابا والله العظيم قريب ناخذ الفاكونس ديالي ونمشيو لإيطاليا ان شاء الله باذن الله. باغي نمشي نيت نشوفهم ونوضح ليه بزاف تاع الحوايج، ولكن ما يخليك حتى شي واحد توصل عنده. طبيعه الحال كاينين الناس اللي على الفيلم اللي هما متبعين معاه محتكرينه، وهذيك هي اللي ضررتني في خاطري. وهذيك النقطه اللي محتكرينه وصلتها ليه بطريقه ايجابيه، ولكن الناس ما قالوناش انا والعائله ديالي والبنيته اللي كانت واحد التعليقات وتهديدات بزاف انها اللي جاتني من الناس صراحه بزاف في الانستغرام فو كونت. ولكن بالنسبه لي انايا غادي يعني غيكون فيديو توضيحي، ولكن بغيتكم تعرفوا ان الانسان راه ما جاش باش يوصل الكذوب اللي تعيشوا فيه الناس. علاش تحبسوا فيا؟ مشيت للانستغرام الصراحه في رمضان دوزت مع بزاف تاع الصفحات وبزاف تاع القصه ديالي، ولكن هذوك الناس ما كانوش عن حسن النيه ديالهم انني باش نوصلهم القصه ديالي، كانوا استغلاليون. وانا ما عرفنا هذه النقطه الصراحه تايل. انا ما كانش تبان كاع المدام ديالي، وهاد القناه فتحناها يعني خصيصا الناس والشباب اللي باغا تهاجر المغرب، والشباب يعني الجزائري التونسي الليبي اللي باغيين يطلعوا ان شاء الله الارض الغربه. بغينا نوصلوا لهم هذه الفيديوهات اللي غتكون توضيحيه وحقيقيه، يعني نقولوا الحقيقه اللي تتوقع في اوروبا. الانسان ملي تيهاجر بلادو وتتصدم بالواقع بحال كاع الشباب جيت ليها وتصدمت بالواقع المعاش، تصدمت بالوجهيات. اخر حاجه درت الثقه ديالي بزاف وقلت نعاود القصه ديالي. ولاو استغلاليون الناس انك دابا يبغيو هما يطلعوا عليك باش انك تعاود القصه ديالك. وهذه اللي ضرني فيها الخاطر بزاف ان ما بغيتش كاع الشباب العربي انه يطلع ويتصدم بالواقع. ولكن كنا من النوع اللي تنقولوا الحقيقه وكانوا تيحبسونا الناس. انا رمضان ما عمري الانستغرام ما عمري الانسان تيلوح الحياه ديالو الشخصيه اليوميه اللي تعيشها. ما حنا تنلوحوا تصاور ولا فيديوهات باش ان كون نعيقوا على الناس ولا يشوفونا الناس كيفاش عايشين الحياه. يعني الحقيقيه اللي تنعيشوها هي اللي تنبارطاجوها مع الناس ديالنا اللي تتعرفني، صحابي اللي قراو معايا، الناس اللي تبغيني من المغرب. يعني كاين ناس تتعرفني وتنعرفها وتنتواصلوا بزاف. ولكن انا ماشي قلت انني ندخل معاهم. انا غير واحد النهار المباشر اللي لايف في الفيسبوك ولا في الانستغرام ما عمري ما ظنيت انني غنشارك معاهم قصتي ولا انني ولكن بانوا لي واحد ولاد الناس ديما تنتفرج فيهم قلت اجي نشارك معاهم قصتي. ولكن هذيك القصه كانت استغلاليه، ولكن اللي ضرني فيها الخاطر ديالي كانوا ناس يعطيو بوجه، والسوشيال ميديا تعطيو بوجه، وفي الواقع وفي البريفي حاجه اخرى. هادشي بغيت نوصل للشباب المغربي انهم متبعين واحد النسبه كبيره في الانستغرام وفي اليوتيوب اللي هو كاذب. ما تمشوش الناس اللي تيقولوا الحقيقه.
وهذه هي اللي خلاتني اننا نفتحوا قناه. المدام ديالي قالت لي خاصنا نوضحوا لهم ونبان معاك. ما عمرها ما كانت هي تتوقع انها تفتح قناه ونوضحوا للشباب المغربي، ولكن قالت لي خاصنا نوضحوا لهم الحقيقه اللي تعيشوها المهاجرين اللي جاوا قبل منا، واللي يلا عاد مقبلين انهم يجيو لارض الغربه. يعني بهذا الفيديو غادي نوضح بزاف تاع النقاط ونشر بزاف تاع النقاط، وبقاو معايا في هذا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا الحقيقه ديال ادم، واحد السيد اللي هو شكرناه بزاف وبان لينا بواحد الوجهيه بزاف. ولكن من اللي رجعنا الفيلم لقيت انني لقيته من الناس استغلاليون اللي كانوا عاشوا. يعني كنت دوز الايطالي وبغاو يستغلونا، وخديت هذيك الفكره انهم ماشي كلشي ما تنعممش، ولكن كاينه واحد النسبه تتستغل الناس. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. بالنسبه لادم غادي نعاود لكم حكايتي واللي كانت يعني مع الشباب المغربي الله يهديهم. يعني تيشوفوا غير المظاهر والتصاور انه راكب على الخيل، عنده فيرما، عنده تيمشي للجديد، عنده فيرما، تيمشي لسويسرا، تيعاود يمشي لميلانو، تيكري فيلا، وهادو تيدير لكم انها ديالي انا. تبعوه في ستوري يعني باش نكون واضحين. شوف اللي تيخدم بدراعه ومقاتل مع الوقت، وهذا غيبين لك فاش خدام، غيبين لك انه مقاتل مع الوقت. وباش انه يوصل لهذاك الشيء اللي هو تيتصور ويمشي لدبي ويمشي لبزاف تاع البلايص ويمشي تيدير لكم هو بحال دارو وضرب دويره وجا للمغرب تتقول هذا لا باس عليه. ولكن هذاك هو استغلال العقول الضعيفه للشباب المغربي اللي هذه النقطه اللي هي تتكون نقطه ضعف ديال الشباب المغربي اللي تيبغي هاجر فاش يشوف ادم ولا واحد اخر ولا واحد تاعنا منهم الناس اننا رايحين واحد التصاور. هذوك التصاور والله العلي العظيم ما تكونش حقيقيه 100% 100%. يعني السوشيال ميديا تيبقى هو يعني ما تتبدلش، تبقى واحد الوجهيه في السوشيال ميديا، وملي تتمشي للواقع تلقى حاجه اخرى. هادشي اللي بغيت نوصل للشباب المغربي. واليوم وكاينه الحقيقه اللي غادي نقولها ان شاء الله واللي غادي نفسرها لبزاف تاع الشباب اللي قابلين انهم يوصلوا لاوروبا باش ما يتصدموش بالواقع. واحد منهم اسامه كوبنهاغن عقلتوا عليه فاش انه يلا جاوب ومسكين وفرحان وغادي للمطار ان هذاك الشيء ما منه حتى شي حاجه. راه هو دابا الا لحتي السطور الا لح السطور مسكين هو بارك في الدار يلا نايض من النعاس يلا مسكين تيقلب عليهم ما تيلقى حتى شي واحد الدار. النهار الاول مشات 7 ايام ديال المشماش كما خلاوه هو مسكين ما ضربش كاع 7 ايام ديال المشماش، ضرب نهار ولا يومين مسكين ولا يلوح ستوري. انت طلعتي في طوندونس وانا لا بدات المحاسبه. كاين جوج حوايج، كاينه التمثيليه اما هما ممثلين وباغيين يلعبوها على الشباب المغربي باش يستغلوه في واحد الظرف ويشدوا البوز ديالهم كما خلاوه. انا قال لك انا بغيت نطلع عليهم ونطلع على الموجه. نو بالعكس، الفيديو اللي سجلت يعني غير جا متاخر انا لحتو، انا دويت ليه على القاوريه، ما عمري ما دويت على ادم ولا كيفاش جابوا ولا على كيفاش بغاو. ولكن راه ما خلاوناش اننا نكملوا في المحتوى ديالنا اللي بغينا نوصلوا. ان الناس اللي في الانستغرام وقفاتني وكانت عندها علاقه مع هذا السيد ادم، يعني قبل موقفين وحدين وهو دابا علاقه معاهم، هو تيصيفط ليا دابا وحدين تيوقفوا فيه. ولكن ما غاديش نوقف على قبل الشباب المغربي باش انه ما يضيعش في ارض الغربه نهار يوصل ان شاء الله وما يتصدمش بالواقع، باش انني نكون انا هو السبب ديالهم ان شاء الله انا والعائله ديالي. المعاناه اللي عشنا في الغربه وبغينا نوصل لكم اليوميات اللي تعيشوها الناس في الغربه، علاش لا غادي نوصلوا لبزاف تاع الناس اللي هما واصلين اللي هما تحطموا اللي هما ما وصلوش اللي هما تينعسوا في الزناقي. يعني بغينا نوصل لكم واحد المحتوى اللي يكون حقيقي 100%، وبغينا الشباب المغربي انه ياخذ الحقيقه وما ياخذ التفاهه ولا البوز ولا هذا، راه ما غيفيد حتى شي واحد بشي حاجه. يعني هادشي بغيت نوصل لكم. سمحوا لي راني تدوي بواحد كل قوه ونفس وعزيمه واراده باش نوصل للانسان انه ما يثيقش في الناس اللي هو بحال جاوني شي انتقادات قلال صراحه. كاين الناس اللي معايا ومجربين الغربه واحد النسبه اللي تبارك الله كثيره جاوباتنا على الكومونتيرات تبارك الله عليكم، عطيتهم يعني الحقيقه اللي تدوز. وكاين الناس تتهاجمنا تصيفطوا فو كونت باش اننا من كما قالوا ما نبرسطونش البوز. جاوني جوج كومونتيرات تيقولوا ان وقف تهديدات، يعني انه وقف ولا ما بغيتش وقف كذا وكذا. يعني كاين كومونتير اخر وصل قال لك اخويا سير دير المحتوى ديالك وبعد منهم خليهم يعيشوا حياتهم وكذا. راه فهمتي بغيت يطلع على الموجه، انا ما بغيتش نطلع على الموجه بالعكس هما اللي خلاوني انني ننتقد دابا هادشي اللي تيديروا واللي يعني اللي تيعطيو واحد الوجهيه للشباب المغربي. يعني ماشي انا بالنسبه لاسامه كوبنهاغن راه خبز كما تيقولوا خبز ربي في طبقه. يعني مسكين واحد الانسان اللي هو
في المغرب تبارك الله راه الصراحه يعني عاش عادي وبغاو الناس عادي، وكان تيخرج مع اللاعبين تيجيو اللعابه ديال الرجاء ديال تطوان ديال المغرب الفاسي ديال الجديده تبارك الله كلشي يعني حبوا بالتواضع يعني بهذاك الشعبيه ديالو ومشى بعيد معاهم تبارك الله. الا جيتي تشوف ان اللعابه كانوا هازين به وتلقى كل نهار في ريستورون كل نهار انه واكل شارب. انا بغيت الناس علاش انهم تيستغلوا بحال هذا النوع بحال ادم مشى ليه. انا علاش انا وضحت في الفيديو اللي قبل وقلت هنا غيتسد الموضوع ديال اسامه كوبنهاغن، ولكن ملي خرجوا انتقادات بزاف انا بغيت نوصل لاسامه كوبنهاغن انك انت راه خويا في قلبي وفين ما كنتي ان شاء الله غادي نوصلوا لك انا والمدام ديالي ومرحبا بك، داري مفتوحه في وجهك ان شاء الله باذن الله. وبغيتي كاع تنوقف معاك تخدم ان شاء الله، عندك حرفه. الا مشيتوا الشباب عندي واحد الفيديو يلاه درتو دابا ما كاملش واحد 15 ساعه انه فيديو توضيحي كيفاش تولي يعني تولي بخير ويعني في حاله جيده ودير شويه الفلوس اللي تقدر تكون بها راسك في ارض الغربه. يعني كيف عندك الوراق كيف ما عندكش الوراق تقدر تكون راسك. بالنسبه للدراري جاو بلا وراق كونوا راسهم من الحرفه هذه. هو تبارك الله شفناه يدو خفيفه يعني وكان محرك. انا الدراري حسنت عندهم نهار وصلت لإيطاليا ولا هذا تيقول لك ما الحرفه هذيك ما دخلنا ليها حيت ما كاين ما يدار، لا عندنا لا وراق لا والو، حاولنا نتعلموا بها باش نصوبيو راسنا وباش ناكلوا بها طرف الخبز ونكريو بها. انا تنوجه نداء ديالي من هذا المنبر ان شاء الله. اسامه عندك حريفه ديالك، عندك اليوتيوب ديالك، الانسان بشويه تربي سهل تصرف به تكري به احسن ما انك تعيش مدلول مع دوك الناس. اطنوض الصباح دار ستوري يقول لك اجي نمثلو كيف تمثيليه كيف بصح. هي راه كيف ما كانت تمثيليه راه غتكون يعني راه حشيه الهضره من دابا. وجد راسك ووجد ساكك اخويا، راه ما كاينش لا يستقبل. فين هو داك القمله اللي تيقول القمله ولا هو تيقول لك اجي عندي. دابا انت وصلتي عندهم، شوف انت كنتي تيمشيو عندك وكان تجي وتكب عليهم السطل ديال الحمر، السطل ديال الصباغه وتضرب فيهم وتدفع فيهم بالضحك ديالك والمسائل ديالك يعني عن حسن ديال النيه ديالك، وخلاوك وسرحوك باش انهم يكونوا قوا يربيو صفحات ويربيو جمهور ويعرفوا الناس. يعني هاد السوشيال ميديا راه ولات يعني ماشي تفاهه ولكن ولا استغلاليه.